قيس. سعاد. إيه، قولي ما شفت الوصال؟ وسال وسال وسال، مو انتوا اثنيناتكم سؤاد وسال، اس واس، اس واس. فدوى عينك لا تشاقة، شفتها لو لا؟ وصال، اي شفتها هناك قاعدة يم طارق. ليش، اكو شيء؟ إيه، لا لا، ماكو شيء، ماكو شيء. شبيها مخبوصه؟ يا الله، تكتاك تكتاك تكت. حبابة حجية، طب مو تعبانة؟ تكت. اي يابا اي. اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. هذا يابا لقيته. إذا كل واحد أبقى يمه ربع ساعة يطر الفجر وأني ما مخلص شغل. من تصعد للقطار حضر ال ticket مالك. تفضل. والله ابن ادم ما عنده فكر يا تيتي. الو. خير. زين زهرة افتهمت، خليني اشوف شغلي. يلا مع السلامة. شفتك عيني. حجية شلونك؟ فمو تعبانة؟ لا تعب ان شاء الله. يلا توصل بالسلامة. الله يسلمك. قل لي رحمة على والديك حضرة التيتي، ايش قد بعد نوصل المحطة الجاية؟ بعد 25 دقيقة. رحم الله والديك، والله يعينك على هالتعب. تكت. اي يا بي. يعني شلون؟ ابقى واقف انتظر؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. معقولة؟ هسه تأكدت من التكت ورجعته بجيبه، وين صار؟ يا معود، ترى هاي سامعيها وشايفيها وعاجنيها وخابزيها. قصدك يعني دا كذب عليك؟ بيش تريد نحلف لك؟ لا تحلف لي ولا احلف لك. راح اقص لك ticket جديد مضاعف غرامة سعره 14,000 دينار. يا معود قول غيرها، يعني وين صار؟ راح اطول خلق وياك، دور. خايب يا يمه علي من متهجولين. هسه تدري احنا من نشوفكم ملتمين حوالينا نشوفها احلى من العسل، والعوافية يا ابني درجات. تشوف ابوكم بطل حيل ضاق الضيم والظلايم، الا شنهي صبر. لعد هو اني شنو وليدي يحكيني؟ غير دا اشوف وضع ابويا من الصبح لليل تعبان. ها حمود، هاش وقت جيت؟ طبيت البيت وما حد شافني ودايم من زمان. يما حمد خليني اسولف لك سالفة. كان ابوي الله يرحمه برقبته عائلة كبيرة تقول 15 نفر، الا شنهي نظيفة عامر ونار تنوره ما طفت، وجمر دلالة ما خمد، وكان السلف كله يعيش بمضيفه وياكل من سفرته. هو الفقير يطب ياكل ويشرب ويشبع ولا حد ينشده ايش عندك جاي وعلى من وش تريد. وكان هويدر. اوه هويدر هويدر، كل تعرفه هويدر، ماكو بهالدنيا غير هويدر. اها خايب هذا جدك هويدر، ايش وصلك له؟ ولك كان منينيشن بالفالة يخيط له سمجتين ثلاث سوا، ومن يضرب المردي يطير بين مشوف. خايب يا مصخم الوجه، ما تقولش ان عداوتك ويا هويدر. يما ذاك زمان وهذا زمان. جدي هويدر كان يصيد له سمجتين وثلاث طيور يطلع العيشة مالته ومال عياله. هو كله صوج من جدي هويدر. اي وشلون يا لغم يا ما ساويت ربعك؟ لو طالع عاقر وما خلف كان لا جيتي انت الدنيا ولا جبتيني احنا هالضيم. خايب ول من عمت عينك، ول يا بومة الخرايب يا لغم يا طايح الوفق، ولك والله لو جبت اسم ابوي على لسانك احش لسانك حش. خايب هذا هويدر كان من ينجاب طار اسمه ينقلب الهور قلب، ولك هذا هويدر سبع السبنبع يوطق يوم الجوع بسبعة ما يشبع. اقول لك يوم هذا جد هويدر سعلوه خو ما سعلوه. صدق يوم صارت هواية مراحل الهور، ما اشتاقيتي له؟ خايب يما وينه بعد الهور؟ ظل هور عقب ما نشف مية صار هيمه. وهسه شلون؟ ابقى واقف قبالك؟ يا معود لا تنخبص، دور زين. شو ادور زين؟ كل جيوبي دورتهن. فضني يا اخي، اريد اخلص شغلي حتى اقعد وارتاح. انا لله وانا اليه راجعون. قص لي يابا قص لي. شو اسمك؟ سعد عبيد. تفضل. ومرت اللوخ لا تستغفل التيتي، ترى احنا مفتحين باللبن. الزم وجيب فلوسك 14,000، فلوس ال ticket والغرامه. شو اسوي لك؟ ما تريد تصدق. شلون تريدني اصدقك وانت ما قاص ticket؟ يابا والله العظيم قصيت ticket وخليته بجيبي، وكل ساعة مد ايده تلمسه وراجعه لجيبي. العبها ويا غيري. صار لي 30 سنة تيتي وكل ما يجي بالدنيا مروا علي. تكتك عيني تكتك. تفضل ticket. اي يابا اي تفضل حضرة التيتي. بني ادم ليش يخالف وتجي حكاية يقص ticket بالمحطه ويصعد القطار ويخلص نفسه من السين والجيم، وحرامي لا تصير من سلطان لا تخاف. لك عليه من هذا الحكي؟ يعني انا حرامي؟ اطفي عينك بلخمه. اقعد عيني اقعد، هسه وقت عرقد. اقعد اقعد. يلا تعال والله اريد شلون تطفي عيني. اقعد انت واسكت انت، ترى هسه اصيح الشرطي واثنينكم اوقفكم. اقعد. يوم هسه تخابري ابويا وتقول له وين مفتاح السيارة؟ يلا طابق بالسيارة. خايب يما ما اقدر اخابره، استخدم رحمانك، ولك الزلمة مشلوع قلبه بالقطار والعبريه. يوم اذا بتخابري هسه وتقول له وين مفتاح السيارة والله اكسر السيارة واخذ طابقي. ايه اكسرها واخذ طابقي. شوف الوعد. عمّا هذا شبيه يصرخ؟ خليه يولي من كون ان شاء الله يصرخ بدا انا ملك الموت واخلص منه. والله عليك يريدني يا خابر الزلمة، والله شنهي وين مفتاح السيارة اللي تفتحها يطلع طوبته؟ بيا حال عمي الزلمة مشروع قلب والعبريه والقطار هو ما يرضى. ما يخالف عمّا ما يخالف، اعصابك هسه لا تتمرضين، هسه من ورا حمود تصيحين. ولك هاي ايش قاعدة تسوي مكسور الرقبة؟ يوم داري افتح الباب بطل الطوبه. وهسه انت تريد تخرب باب السيارة، باب رزقكم ورزق ابوكم، على مود تطلع الطوبه من السيارة. يلا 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 يلا، فوت فوت قدام فوت. لهنا ولا حقتني دفوتي، يلا فوتي. هاي ايش بيكم عمه؟ شبيه؟ شوفي هذا لغم كاظ الدر نفسه يريد يكسر باب السيارة، ولك يا مدهور كذا ينكسر باب السيارة غير ابوك يموت. هي عاد شلون سيارة عاد عن جلقه. شفتي؟ شفت شلون يجمد بيا ويريد يشوطني؟ وكنت حمود تالي وياك، وكنت مو تدري بعمتي مريضه، جوز من هاي سوالفك عيب، ترى هسه خبر على اخوك حمد. اخ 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 اخ، خرعتني برجلها. تخابري تخابري، شو حيسوي لي؟ ها ما خايف؟ فوتي فوتي ولا تخابر رجلك، خليه يجي يأدب هذا، خليه يربيه هذا الما متربي. اغم. همزين ما دلل ابو حمد، هذا اللبلبي. اشكرك. ما تعبت من اللبلبي؟ كل ما نجي للبصره انا وياك تجيب له هنا ناكل لبلبي. عادة، مو اكو واحد عنده عادة يشرب جقاير؟ اني هم عندي عادة اكل لبلبي. صار لي 30 سنة اشتغل بالقطار، كل ما اجي للبصره اقعد هنا على شط العرب واكل لبلبي. ابو حمد استعجل، خلنا ناكل بسرعة لان موعد القطار راح يصير. على قولتك اليوم خميس والمسافرين راح يصيرون هواية. ما تشوفني دا اكل لبلبي؟ حتى ادهن زردومي لان راح احكي هواية ويا العبرية. ورحت لها مشوار، قلت لها يا ريت يا ريت. قر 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 قر. خابصنا رمضان، اسوق واسوق، هي شو راد لها السياقه بس شخ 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 تطلع. شنو رمضان طلع من بطن امه يسوق؟ انا هم اسوق، راح اسوق وش يصير خليه يصير. وقلت لها يا ريت، قلت لها يا ريت، وقلت لها نزل شارة وصاع الصفرة وانت ساعد في السيارة. شو راد لها السيارة؟ راح اخلي سويتها سوى شيء. خابصنا رمضان، اشغل. هلا قلت لها يا ريت، صعد الشارة نزل صفرة. لك عيال، ولك عيال، لك وين مولي عيال، ولك تعال، لك عيال، ولك عيال، لك عيال، لك وين؟ شبيك شبيك شكو؟ وين مولي؟ انت تضرب السيارة؟ شنو ما عرفت ادوس بنزين؟ لا ما عرفت ادق هورن. شلوني؟ لك عيني عيد، مو انت ما تعرف السوق. ما اعرف اسوق شنو؟ ما اعرف اسوق، لك بابا قبل لا تجري انت للدنيا انا اسوق، بس شوية الحظ عاكس وياي. يلا عيني، يلا انزل، خلي انا ارجعها، اروح على خالك قول له راح نطلع لانه الدنيا صبح والنفرات بالشارع هواية. حمود شو مشنج شبيك؟ مسوي فد مكسورة وخايف من تواليها؟ يا مكسورة طارق، اصلا الشغل ما عجبني وبطلت، واني انهزمت، يعني سويت مشكلة، بس ابوي ما يتفاهم. ليش يا حمود؟ انت مو تعرف ابويا عقله يطير من واحد كسلان؟ هم حق الرجال، يقول لك شلون انا اتعب من الصبح لليل اشتغل بالتاكسي وبالتضميد وحضراتكم تنهزمون من الشغل، ما يصير. اذا استاذي واحد بنجره ايده بالراجيات، ايده هالكبراته. هسه تعلمني بيك يا حمود، اشو انت فد واحد كسلان وتحب النوم الطويلة وتتهرب من الشغل، وهذه الامور ما تصرف بعد. يعني كلكم عليه، كلكم عليه. شلون قاعدة زينة هنا بين المواطنين وبين الغزلان الزينة، وانا ذابين هناك ورا الاستيرن بس تاخذ الشارع. احسن شيء هذا عيد علم سياقه وخليه هو يسوق وانا اقعد هنا. بس ها لا، هذا سليحي راسا يدعم السيارة. ويلي. بشرى ساره، بشرى ساره، بشرى ساره، بشرى ساره، بشرى ساره. لك بشر. حصلت الموافقة من خالي أخو أمي، أي شقيق أمي، يعني خالي، إيه؟ أن نشتغل بالسيارة لهذا اليوم، بس بشرط الحبشكلات أن تكون زينة، أي الفلوس. هلا اصعد ورويني الصياح شلونه. هلا. تؤمر تؤمر استادي، تؤمر تؤمر استادي، تؤمر تؤمر. علاوة علاوة. لك لا، لك مو هنا صيح، قابل امك راح تروح العلاوي، خلينا نطلع على الشارع العام وهناك صيح. رايح على باب الله، رايده شيء؟ الله وياك، سلامتك ومن عمره على عمرك بعد بيتي. يلا يلا يا مال الله. الله وياك. الله وياك. سودة علي، مشلول حال هذا الزلمة، متعيني عليك. توجه من القطار، تعبان شقيان، ما صدق يبدل هدومه، طلع يشقى الدور بالتاكسي. محمود المشكور ربي، بس كون الله يحفظه لي. لك بابا دي صيح حيل، من يسمعك؟ لك شو صيح، مو صوت انباح. سهلة، هسه تتعود على هاي الشغلة، ومن ترجع قول هالماما خلي تسوي لك مي لبلبي، لأنه مي اللبلبي زين للصوت. لك يا خوش فكرة، أنا موت على اللبلبي، وياني محامض. أو عود قول هالماما خلي تسوي لي إلي هم مي لبلبي. شوف هذا يريدني اجيب له لبلبي، هو تقع صيح تقعد تقهورن، انا اللي اصيح، انا اشرب اللبلبي. لك يلا استمر، استمر بالمموال مالك، يلا يا اخوي. علاوه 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 علاوي علاوي. اوقف اوقف. شبيك شبيك؟ اوقف اوقف، عندي سلمي هنا، بس سلمي عندي. انت رئيس المجموعة، صار شهر ندور عليك. والله متوهمين، ما لي علاقة. وين راح شريكك؟ يا شريك صدقني ما لي علاقة. انا كان قاعد يمك، لا تغشم نفسك. ما اعرفه، صدقني ما اعرفه. العداء الجنطه شنو؟ اخي خلي افهمك، الرجال صاحب الجنطه اشر لي، اني وقفت، صعد بالسيارة وقال لي الباب الشرجي، مشينا، بعدين قال لي اوقف عندي صديق هنا اريد اسلم عليه، نزل وراح. هاي كل القصة. صعدوه. وسيارتي، سيارتك احنا نجيبها. لك يلا عيد، يلا صيح، يلا بسرعة. علاوي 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 علاوي. انت وين جاي صيح بدي؟ ها؟ انت وين جاي صيح بدي؟ ها؟ انت وين جاي صيح بدي؟ يا اخي غير قاعد تشتغل على باب الله. وين من الناس على تصيح؟ انتم الضابط مستجدين بالشغل. ها؟ انتم الضابط مستجدين بالشغل. علاوي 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 علاوي. اخي نزلني. ها؟ اخي نزلني رحم الله والديك. ها؟ اخي نزلني رحم الله والديك. علاوي علاوي علاوي. ها؟ يلا اقعد يم جماعتك الى ان يجيك السرى ويشوفك الضابط. اخوي والله ما لي علاقة بالادوية ولا اتاجر بها، هذا الحكي قوله بالتحقيق. ها رمضان شو وقفت؟ انا ما شفت واحد اشر لنا. يعني قابل كلها شغل شغل شغل، شوية خلينا نرتاح. نرتاح؟ ايش نرتاح؟ وعلى شو اشتغلنا؟ غير بطرنت. اقول لك الدخل مالنا شلونه؟ شوف هذا البطران الدخل مالنا دفترين، وين احنا صعدنا نفر واحد. لك مو انا جعت، قلت يعني بلكي كل واحد ياكل لفه فلافل. خل اسوي كابل حاسبه. لا اكلنا فلافل نكمل على الدخل 500. حبيبي اصرف ما في الجيب ياتيك ما في الغيب. عيوني روح جيب لنا لفتين فلافل وباع الرمضان ايش راح يسوي؟ اذا ما اكل الشارع اكل انا مو رمضان. ياكل الشارع. شوف رمضان انا اليوم اشوف المثل يقول تيتي تيتي مثل ما رحتي جيتي، هذا المثل يتطبق علينا اليوم. وهاي قصتي بالكامل. معقولة؟ معقولة هذا حكيك صحيح؟ والله على ما أقول شهيد. يا معود هذا فيلم هندي. الله كريم، خلي عينك بعين الله والله يظهر الحق. أقول أنت جوعان؟ منو إلى نفس ياكل؟ بعدك جديد، هسه تتعود على المكان. أقوم أجيب لك شوية كليتشة. أكل أكل يا معود، ترى وراك سين وجيم. إيه. هذه بس بالي على الأهل. الله كريم. منو راح يبلغهم؟ الله كريم. الله كريم، الله أرحم الراحمين. ونعم بالله. حبشكل 20 حبشكل 35 حبشكل. عافية عافية عافية، الله يساعدكم. خالو احنا ما ردنا نتعب السيارة، قلنا شوية شوية. عافية عافية برمضان. ها خالو هذا الحساب الحبشكلات كله، بس سوى رمضان اليوم بالشارع الا قلبه قلب. مش عافية يابا، هذني الكم انت رمضان، وهذني تطيهن لامك سوى عشاء. اللهم صبرك يا رب، استغفر الله رب واتوب اليك. حمد، يما حمد، ملتهي ويا مريته. يما حمود، حمود هذا هم ينام من المغربي. طارق، طويرق يما، أم هذا الآخر ملتهي بروحه، وانت ما حد يسمعك يا زهرة. هاي يما خير، شبيك؟ ولك يما شبيه، خايبة اشوفكم ساكتين ومستشنين. ولك يما وانا النار شابة بطلوعي، ابوكم تأخر وهاي مو من عوايده، وانا ضال بالي عليه. معقولة يما؟ والله عبالي ابويا جاي. انت يما مو شطيته تليفونك، ددق عليه وشوف حسبته شني. اي صدق حمد، ددق عليه وشوف. زين يوم صار. يومية هيك وقت جاي ومرتاح ومتعشي، الله اللي يعلم. ما ادري شنو حسبته، ما ادري تعطلت هالسيارة وجاب لها وقعد بالشارع. طول عمره تعبان، يلهط ليل ونهار، عاض الدشداشه ويركض ورا هالعيشه الغبرة. هذا يدوق وما حد ما يجاوب. شفت؟ ليش ما يجاوب؟ غير معناتها صاير بي شي. على كيفك وخلينا نتاكد يا يمه. عمه خاف اخذاه ناس يضربهم ابار ونسى تليفونه بالسيارة. ما اظن يا عاتكة يمه، ما اظن. ازلمتي وعرفه ما يروح للوادم بهيك ساعة. لا تخافين يوم، ان شاء الله ماكو شيء. حبيبتي وصال، يعني انت بمن تشكين؟ شلون ما تعرفين يا وصال؟ زين اقول لك احتمال عندكم اقارب بالكلية احنا ما نعرفهم، هم اللي يوصلون اخبارنا. واذا شلون؟ وصال لعد ماكو غير حل، الا اذا مخلين احد هناك يراقبنا ويودي اخبارنا. كل قرايب بالكلية ما عندنا، وامي كل شيء تعرف عليها بالكلية. طارق ما اعرف، يعني عبالك نصبت لي كاميرا هناك. طارق أنا أحس أكو روجة قوية ضدنا، أنا كلش خايفة، خايفة ما أعرف شو أسوي. كافي؟ لا باكر الصبح نشاف ونسولف. مش أنام، أنا هم بعد ما أقدر أنام. دي كافي، مو حرام هالعيون الحلوة هاي تبكي. يلا حبيبتي يلا، روحي غسلي وجهك ونامي وتذكريني، زين؟ يلا تصبحين على خير. أحبك موت. يلا حبيبتي مع السلامة. ولكم يمه طايبين فدوى اروح لكم، سووا لي شارة، شوفوا لي ابوكم وين. حكمت المحكمة على المتهم جاسم التيتي بالإعدام شنقا حتى الموت. عدووني، ماكو جواب. شلون يمه؟ يمه فدوى اروح لك، ظل دق عليه الى ان تحصله. والله هذا شلون مشكلة؟ شلون امتحان صعب؟ وش يوم النعاس خيط عيوني بعد ما اقدر افتحها. انت مو كنت نايم؟ ايش قعدك؟ بعدين انت ايش تقدر تسوي؟ ولكم يمه انا من طلع ابوكم وانا عيني يترف. عينك ترف شنو عمه؟ ذكرى الله، شنو هذا الحكي؟ اخ يا ابويا يا هويدر اخ. اوه هسه هويدر شو يقدر يسوي؟ اخ منك يا مدهور، ولك لا توقف على لساني وتخيط حلقي، خايب هويدر بإشارة وروحه هو يسودنك. قوم لك، قوم يلا نام، قوم. شلون انام؟ غير اعرف ابويا وين صار. لعد اقعد واسكت بالبيت، لا تظل تنكنك مثل العقاريق. يلا حمد ايش منتظرين؟ خلينا نطلع. اجي وياكم؟ ابقى بالبيت مثل النسوان. بدا يحلم. اسكت. كان سحقني القطار. والله خبلتني، انت ايش قد تحلم؟ ما تقول ليش تشتغل؟ تيتي. ودق هوا دق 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 هوا. العيد يا من لا طلعت بلادي، وين تروحي؟ عيد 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 يا ول عيد، انت اطرش ما لا تسمع، مو دا صيح عليك. ها خالو ايش رايك؟ اقول لك شنو مالكم واهس اليوم تطلعون على باب الله؟ اي خالو هسه اروح اصيح رمضان ونطلع. لو ما انا احس شوية مالي خلق كان انا طلعت. عليش خالو التعب روحك، احنا نطلع نجيب لك الحبشكلات وانت ظل بس داري لك الحصوه. اي ابني، لان اني بعدني ما صرت زين. بروح على رمضان وطلعوا على باب الله. زين خالو زين، يرضى القلب غيرك. شلون بي؟ حايرة وما ادري شو اسوي. ها عمه. يما فدوى غديك، ما تخابرين على الولد، هل بتسمع منهم هيك نتيجة سالفة عرفوا شيء عنا يفتح قلبي. عمه كل شوية دا اتصل، وحمد قال لي بعد لا تتصلين، احنا دا نفتر على مراكز الشرطة والمستشفيات، ومن يصير عندنا خبر احنا نتصل بيكم. ولك يما والله قلبي قاعد يوجعني وقلبي قاعد يلجمني، شلون يا ربي؟ صبرني وخليني اسمع خبر يبرد قلبي عن ابو حمد. رمضان اريا اريا رمضان. ها هاي وينك يا معود؟ الشوارع فرقت واحنا بعدنا قاعدين. زين خالك يقبل يطلع بالسيارة؟ شوف هذا لك هو سألني عليه قال وين اسطى رمضان؟ بشرفك؟ هو قال علي اسطى؟ قال انا كلش حبيته لاسطى رمضان. لعد ان شاء الله ما تنزل الحصوه من الكلى حتى نبقى نشتغل. بس لك ايش قد خبيث. يلا امشي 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 خلينا نجمع الحبشكلات. يلا. ها حمد، شنو الموضوع؟ ها وين؟ شلون؟ بالشرطة؟ يما حسن وج يما فدوى غديلك، شنو السالفة؟ احكي لي. لقوا عنده حبوب مخدرة. يما النوبة علي الحبوب، خيبه يما، منين جابها هاي الحبوب ابو حمد؟ يلا مع السلامة عيني، مع السلامة. يما يما راح مني ابو حمد، يما يما منين طلعت لي هاي السالفة مال الحبوب؟ يما يما شلون بيا؟ يما يما وين اولي، وين اطي وجهي؟ ليش هيك؟ منين اجتني يما، منين اجتني يما؟ لعد ليش ما قبلوا وياهم وهذا حال ابوي؟ انا رايح. وين رايح يا حمود؟ وين رايح؟ يجوز نحتاجك هنا بالبيت. اي تضحك شوية يصير اريح. ايش بيك من الصباحيات خلقتك مقلوبة؟ انه بوجهك كأنه شلغم. العفو عيني، فدوة شهرتك. افتح لنا المسجل، ايش بيك؟ خلينا نسمع فيروز الصباح. الله يا فيروز نسم علينا الهوى. صار بعيني يابا. الراكب لازم يشوف سائق السيارة بشوش يضحك. يضحك. هم صار عود هناك توصل للجراج وصل اريحي. دخلنا اوصل الجراج، شوف لما هاش تجيب، شوف ايش راح اسوي اذا ما حرق الجراج. بصراحة واحدة اقبط هاي الكيه كلها على ماي. معقول اني بريء؟ الله يظهر الحق. بابا اطمئن، احنا راح نخلي لك محامي. لا ابني ما يحتاج، اني بريء ان شاء الله. تعتقد يابا هذا اللي صعد بسيارتك كان يريد يسوي مكيده الك؟ لا ما اعتقد. وهسه شو تريد نجيب لك يابا؟ كل شيء ما اريد، هاي الدقة كافيه عليكم. لا تدير بال يابا، لا تدير بال. يابا احنا نروح هسه وبعدين نرجع. عطينا طمئن امي ترى باقي بقلق عليك. الله وياكم. ما الله. سلموا لي على امكم زهره. علاوة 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 علاوة، يلا علاوة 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 علاوة. لك عيد، ها شنو هاي؟ شنو شكو؟ مع سيارات ايش قد؟ ايش وقت نقبط؟ ايش وقت تجينا السرة؟ لك بابا ولا يهمك، هسه نضرب سرة وصيح علاوة علاوي ونقبط ونفلت. شنو العطلات هاي؟ شوف اخوك عيد ايش راح يسوي. روح صيح، يلا روح روح، يلا بسرعة. يلا علاوي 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 علاوي، وينهم الحلوين؟ حتى المنسوب شنو النصيحة هذا؟ علاوي يا فتاح يا رزاق، يمكن هذا جديد وما يعرف الشغلة. جديد شنو؟ شلون يضرب السرة؟ يلا يقول لك لا تصير عصبي من الصبح. يلا علاوي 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 علاوي، وينهم الحلوين؟ علاوي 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 علاوي، يلا عيني علاوي علاوي علاوي. حتى السيارة معطرة بها مسجل بها أغنية بس بس عو. سعود علاوي علاوي. أنت منو؟ أنا عيد. أنت عيد؟ إيه، وهذا صديق رمضان أحسن سايق بالعالم، يوصلكم برمشة عين، أقوى من شماخر. عيد، أنت مو تعرف هناك نظام سرة؟ أنت شلون تقبط مو سرة؟ غير هي حرية، أنا حر. علاوي علاوي علاوي، قر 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 قر. تعال خل اشوفك شنو الحرية. رمضان.